كلنا كبنات عندنا شعر في اغلب مناطق جسمنا، بس الطبيعي ان يكون شعر خفيف قصير ناعم ولونه فاتح شويه، على عكس طبعا شعر الرجاله. بس مش دايما بيكون الوضع كده، اوقات كتيره في بنات بيكون عندها فعلا مشاكل وشعر زايد في مناطق معينه في جسمها، شعر سميك مختلف عن الطبيعي. احنا بقى في فيديو النهارده هنتكلم عن الموضوع ده، الهيرشتزم او الشعر الزائد. هنعرف امتى يكون فعلا الشعر الزائد اللي عندنا ده مشكله ومحتاج علاج، وامتى لا دي وضع طبيعي او جينات او كده. وهنعرف كمان ايه الاسباب اللي ممكن تسبب ده. كل ده هنعرفه في فيديو النهارده ان شاء الله. السلام عليكم، وحشتوني جدا جدا. اول حاجه عايزه اطلب منكم طلب صغير، وهو انكم تنزلوا تحت تدوسوا على زرار الجرس علشان يوصل لكم دايما اشعارات بالفيديو، علشان في ناس كتيره فعلا بتشتكي لي ان الفيديوهات مش بتظهر لها وترجع تسالني عن مواضيع انا اوريدي متكلمه عنها. تاني حاجه عايزه انبهكم لتنبيه الناس اللي بتشتكي بس من الاسئله والكومنتات وكده، حاولوا دايما تكون الاسئله بمجرد ما الفيديو ينزل اول ساعه اول ساعتين بحاول اتابع كل الاسئله كلها واجاوب عليها اول باول باستمرار. خلونا بقى ندخل في موضوعنا النهارده على طول، وهو الهيرشتزم او الشعر الزايد. كلنا كرجاله كستات كبالغين بشكل عام عندنا نوعين من الشعر. نوع اسمه فيلس هير اللي هو الشعر الوبري، اللي هو بيكون لونه فاتح، لونه ناعم، بيكون قصير مش سميك. ونوع تاني من الشعر اسمه تيرمينال هير، ده الشعر اللي بيكون اخشن شويه، اسمك، لونه اغمق، وكمان اطول. بالنسبه لينا كاغلب الستات عندنا الشعر الوبري ده بيكون موجود في منطقه الوش، الصدر، البطن، الظهر، واعلى الفخذين واعلى الساقين. والشعر الترمينال او الشعر الطرفي او السميك شويه ده بيكون موجود في فروه الراس، في تحت الذراعين اللي هو منطقه تحت الابط والمنطقه الحساسه. اما الجزء اللي تحت من الساق والجزء اللي تحت من الايد بيكون في ميكس ما بين الشعر الوبري والشعر الطرفي. ده الطبيعي وده الموجود عند اغلب الناس. خلونا بس كده في البدايه نستبعد من المشكله بتاعتنا البنات اللي عندهم شعر زايد بس في منطقه الايد من هنا والرجل من تحت. الناس دي بيكون عندهم، او في بعض بنات طبيعتهم ان يكون الشعر عندهم في المنطقه دي بيطلع بسرعه، بيكون طويل شويه، بيكون سميك شويه. لو المشكله عندك في المنطقتين دول بس، فانت كده مش داخله معانا في فكره الهيرشتزم او الشعر الزايد، او ان دي يعني مشكله صعبه ومحتاجه علاج. لا، ده في الغالب بيكون جينات، وهتلاقي ان في اعضاء كتيره من اسرتها عندها الموضوع ده. فلو الموضوع مقتصر على المنطقتين دول، لا انت اطمني، انت بعيده عن الهيرشتزم. اما الناس بقى اللي عندهم مشكله الهيرشتزم هم الناس اللي حصل عندهم مشكله او في سبب عندهم معين، هنتكلم عن الاسباب كمان شويه، خلى الشعر الوبري اللي قلنا انه بيظهر في منطقه الوش والصدر والبطن والظهر واعلى الذراعين واعلى الفخذين، الشعر الوبري ده اتحول لشعر طرفي اسمك واتقل ولونه اغمق، وبالتالي بيظهر عندهم شعر من النوعيه دي في المناطق دي، على عكس الطبيعي اللي هو الشعر الوبري. وخلينا برضو متفقين ان الناس اللي عندهم المشكله دي في منطقه واحده بس او منطقتين بشكل بسيط، اللي هو شعرايه شعريتين اسود سميك طالعين مثلا في منطقه الصدر ومنطقه البطن، لا ده برضو لا يعد هيرشتزم او مش محتاج علاج، مش مشكله خطيره. اقصى حاجه ممكن نعملها ان احنا نعمل تحليل هرمونات عشان نطمن. بس البنات اللي بتبعت لي عندها شعرايه شعريتين سماك قدرا كده في منطقه الصدر، قدرا في منطقه البطن، في الوش هنا، لا ده مش حاجه ابدا تستدعي القلق، ولا تعد هيرشتزم، ولا تحتاج لاي علاج خالص، ولا هرمونات ولا الجو ده. انت عايزه تطمني اعملي تحليل او تابعي مع دكتور نسا تعملي تحليل هرمونات فقط لا غير. تعالوا بقى ندخل على اسباب الهيرشتزم. 70% من الحالات او من الاسباب اساسها ان هرمون الذكوره عالي عند الناس دي. هرمون الذكوره عالي ده بيأثر على بصيلات الشعر ويحولها لطرفيه، يعني شعر تقيل زي ما اتفقنا، وبيبتدي يظهر عند الناس دي. طيب ايه برضو الحاجات اللي بتصاحبها زياده في هرمون الذكوره، او مين الناس اللي عندهم هرمون الذكوره عالي؟ اول حاجه واشهر حاله هي تكيسات المبايض. الناس دي بتكون عندهم لخبطه في الهرمونات، عندهم المبايض بتنتج كميه اكبر من هرمون الذكوره، وبالتالي بيروح يأثر على بصيلة الشعرية. الناس دي بتكون عندها أعراض تانية زي الوزن الزايد، زي حبة شباب، زي عدم انتظام الدورة الشهرية. وده محتاج بصراحة فيديو لوحده. لو انتوا محتاجين فيديو عن تكيسات المبايض اكتبوه تحت في الكومنتات وهنعمل فيديو عن الموضوع ده. في نوعية تانية من الناس ما بيكونش عندهم هرمون الذكورة عالي، وبتكون الدورة منتظمة، بس بتبقى مشكلتهم ان بصيلات الشعر حساسة قوي لهرمون الذكورة وبتأثر بيه. يعني عندهم نفس نسبة الهرمون،
اللي عند اي بنت عاديه، بس بصيلات الشعر بتاعتهم حساسه جدا، بتتاثر بالكميه الصغيره دي وبرده بتروح تنمو او بتتحول الشعر لطرفي ويبقى عندهم شعر سميك ظاهر في المناطق اللي المفروض يكون فيها شعر وبري. يبقى اول سبب معانا كان تكيسات المبايض. تاني سبب الناس اللي ما عندهاش تكيسات مبايض بس البصيلات عندها حساسه شويه. تالت سبب وهو الناس ان عندهم هرمون الذكوره عالي بس مش نتيجه تكيسات في المبايض خالص، لا، نتيجه مرض جيني عندهم بيكون فيه مشكله في الغده الكظريه. المرض ده اسمه NCAH او نون كلاسيكال ادرينال هايبربليجيا، وده بيكون مرض جيني. فالناس اللي عندهم المرض ده على طول يبقوا عارفين ان الشعر الزايد ده نتيجه المرض اللي عندهم. رابع سبب معانا وهي الناس اللي مولودين عندهم مرض مقاومه الانسولين. هنت بسيط كده صغير عشان تكونوا فاهمين مقاومه الانسولين ده يعني ايه. الانسولين ده الهرمون اللي هو بيظبط نسبه السكر في الدم. فالناس دي بيكون جسمهم بيطلع انسولين بس الخلايا مش بتستجيب ليه، فالبنكرياس تقول ايه ده انا لسه في سكر، فتروح مطلعه انسولين تاني اكتر علشان تحاول تقلل مستوى السكر في الدم. الانسولين الزياده ده بيحفز المبايض ان هو تطلع هرمونات ذكوره اكتر. وبالمناسبه مقاومه الانسولين كمرض اخطر بكتير او اكبر من شويه المقاومه الصغيرين اللي عند البنات اللي بتعاني من تكيسات المبايض، بيبقى عندهم نسبه مقاومه انسولين بس بسيطه بالنسبه لمرض مقاومه الانسولين كمرض شامل، لان هو بيكون كمان ليه اعراض تانية اخطر شويه زي السكر، زي ضغط الدم، زي بعض مشاكل القلب. معلش الفيديو فيه معلومات علميه شويه النهارده، بس بحاول ابسطها لكم على قد ما اقدر عشان انتوا عارفين انا بيهمني دايما انكم تكونوا فاهمين، مش ارزع لكم كلمتين وخلاص. خامس سبب وهو الكاشنج سندروم. الناس دي بيكون عندهم نسبه كورتيزون عالي بيطلع من الغده الكظريه، برضو ده بيسبب مشكله في هرمون الذكوره وزياده الشعر. والناس دي بنعرفها برضو بان بيكون عندها اعراض تانية اشهرهم اللي هو الفيس مون او الوجه الدائري، الوجه تخين كده ومليان ميه، معبي ميه تقريبا، وجسمهم كمان بيكون زايد. وعلى فكره الموضوع ده ممكن يحصل كمان من لو حد بياخد كورتيزون خارجي كبرشام يعني لفترات طويله لمرض مزمن او ايا كان، بياخد كورتيزون لفتره طويله ممكن يحصل عندهم نفس الاعراض. الناس دي كمان جلدهم بيكون رقيق جدا، ممكن يظهر الاورده اللي تحت، والناس دي لما بتتجرح بتبقى اولا بتتجرح بسهوله قوي والجروح عندها بتبقى صعبه الالتئام. سادس سبب معانا وهو سبب نادر شويه، ده بنرجع له في الاواخر شويه، يعني ان ممكن يكون في ورم في الغده الكظريه او في المبايض. سابع سبب وهو اثناء فتره انقطاع الطمس او سن اليأس زي ما بيقولوا، الستات الكبيره في السن ده ممكن تلاقيهم بيشتكوا ان ابتدت تظهر عندهم شعر في مناطق ما كانش موجود قبل كده. تامن واخر سبب معانا ان الشعر الزايد ده يكون عرض جانبي لبعض الادويه زي مثلا الاسترويدز اللي بياخدوها الشباب اللي بتوع بناء الاجسام، في كمان اللي هو بناء كمان الاجسام دول والعضلات والجو ده، في بنات بتعمل كده فده ممكن يكون عرض جانبي لهم. في كمان الدانازول اللي هو علاج لمشكله بطانه الرحم المهاجره ممكن يكون عرض جانبي ليه. في كمان الفينايتاين ده كعلاج للصرع، وفي كمان الدهيه. بعد ما عرفنا الاسباب خلاص يبقى انا اوريدي لو انا عندي اي مرض من دول وانا اوريدي عارفه ده، هبقى عارفه ان ده اثر جانبي للامراض دي، او لو انا باخد دواء من الادويه اللي قلت عليها يبقى ده عرض جانبي ليها. لو انا مش عندي حاجه من الحاجات دي ولسه بقى هكتشف السبب اللي عندي يبقى على طول هروح لدكتور. في ناس بتروح لدكاتره نساء، في ناس بتروح لجلديه، في ناس بتروح يعني دكاتره غدد وهرمونات. احنا ممكن نبدا حتى بدكتوره النساء. هتعمل ايه؟ هتطلب منك شويه تحاليل بقى للهرمونات عشان تطمن على نسبه هرمون الذكوره عندك. هتطلب طبعا تحليل غده علشان اتفقنا ان الغده الكظريه داخله في الموضوع باكتر من شكل. ممكن كمان تطلب سونار عشان تشوف لو في تكيسات في المبايض. ممكن تطلب لا قدر الله بعد كده اكس راي وحاجات تانية، ده في الاواخر خالص، لان زي ما اتفقنا ان ممكن يكون نادر قوي سبب ان يكون في ورم في المبايض او في الغده. العلاج هل بتتعالج؟ بتتعالج. في عندي خيارات علاج مختلفه بتبقى حسب رؤيه الطبيب وحسب السبب من الاسباب اللي اتفقنا عليه. انت سببك ايه؟ هنعالج على اساسه. عندي كذا اوبشن، زي مثلا واحد منهم ان بيكون في ادويه منع الحمل. الادويه دي بيكون فيها بعض الهرمونات بيكون لها تاثير مضاد لهرمون الذكوره، ففي بعض الحالات بيتوصف ليها النوع ده من الادويه. عندنا كمان دواء او ماده فعاله اسمها سبايرونيلاكتون، ده دواء مضر للبول او يعني بينزل الميه بالمعنى الدارج، وده برضو بيكون ليه تاثير مضاد لهرمون الذكوره اللي اتفقنا ان هو اصلا في الاغلب بيكون هو السبب. فكل العلاجات اللي هي بتحاول
تضد التأثير بتاعه، او في كمان علاجات تانية يعني، بس دول اشهرهم. ده بالنسبة للعلاج الداخلي. بالنسبة بقى لوسيلة التخلص من الشعر كشكل خارجي او شكل جمالي، افضل حل هو الليزر بكل امانة. بيجيب فعلا، في ناس تقول لا اذا انا شعري سميك مش هجيب معاه، لا بالعكس، الليزر بيجيب نتائج احسن مع الحالات دي. شفت حالات كتيره فعلا اتحسنت معاها. اهم حاجه نكون ماشيين بارلل، يعني انا بعالج داخليا وبعالج خارجيا كمان، او بحسن المنظر خارجيا عشان ما اعملش جلسات وانا المشكله داخليا زي ما هي، يبقى انا ما عملتش حاجه. لا، بعمل الاثنين مع بعض عشان اوصل لاحسن نتيجه. ولحد ما اقدر، لو في حالات مش قادره مثلا ماديا انها تعمل ليزر، لحد ما اقدر اعمل ده. اي وسيله انت بترتاحي ليها ممكن تعملي عادي جدا، مفيش اي مشكله. خلينا متفقين ان الموضوع جماعه مش محتاج هلع او اني اخاف، لا بالراحه اروح لدكتور. زي ما اتفقنا، اغلب الحالات اصلا بتبقى توهم، بيكون شهرين 3، الموضوع بالنسبه لهم ما بيبقوش كبير، هم بس بيبقوا خايفين، فبنعمل التحليل عشان نطمن. بس في الغالب الموضوع بيكون بسيط وبيتعالج ومش محتاج اي خوف ولا قلق ان شاء الله. اهم حاجه بس نطمن على الاسباب الداخليه دي عشان استبعد اي مرض عندي لا قدر الله. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، حاولت افهمكم وابسط لكم الموضوع على قد ما اقدر. اشوف لكم فيديو جاي على خير ان شاء الله، ودمتم حلوين وفاهمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.